يا حلوين، هاي يا عمري، شو الاخبار؟ صباح الخير، صباح النور. طبعا مو عارفه ليه هاد ال stand بضل يرج اليوم. يعني انا تقريبا صاحية من ساعة، بس كانت عندي فقره عياط وبكاء. حمود اليوم مروح، هسه طالع، رح روح عند اهله وهيك، عنده شغل يعني حيقعد فترة. وأنا طلعت عندي تصوير من الصبح، يعني ودعت حمودي وكل إشي وطالعة عندي تصوير ولازم أصوره اليوم، يعني معيش وقت إنه أأجله. صحيت لقيت انستغرامي راجع من جديد، إن شاء الله ما يرجع يروح للمرة المليون. أنا بولدت من هذا الموضوع، يعني بصراحة أكون معكم صريحة، مرة برجع مرة بروح مرة برجع مرة بروح، فبولدت من هاي القصة. المهم كتير زعلانة إنه حمود بده يروح بصراحة، والله يعني مو عارفة، بس هيك صحيت متضايقة مع إنه اليوم حلو. وتخيلوا الفجر رجع انستغرام، يعني المفروض أصحى مبسوطة وهيك، بس إنه مو عارفة بصراحة، يعني تنكدت. بس يلا إن شاء الله بخلص شغله بسرعة وبرجع. يعني هاي الفترة حتشوفوا ستوريات بدون حمود، بس رح اتسلى معكم وهيك. و كمان بدي ارجع انزل من brand ي قبل العيد، ورح التهي كمان بالشغل. هذا الاشي لا يعني انه انسى حمودة، بس انه يعني رح اتسلى لحد ما يرجع. بس والله اليوم عندي تصوير بإربد، وبكرة عندي تصوير من الصبح بعمان، فكيف بدي أصحصح وكيف بدي أنام وأصحى مو عارفة. حتى اليوم مو نايمة غير 3 ساعات 4. فهمتوا؟ توافقوا انك الرقم واحد ولا لا؟ ما نحبش نقول مانيش رقم واحد، نكرهها كلمة رقم واحد. فنان. أنا ما نحبهاش. ما ليش تحب رقم اثنين؟ لا مانيش رقم اثنين ومانيش رقم ثلاثة وما عقلي شو؟ عقلي شو؟ عقلي شو بده يلحق ليلحق عقلي؟ عقلي ضاع، عقلي ما بقى عندي عقل. ما نطيحوش، ما نطيحوش، رانا هاي بوبو، هاي يا حلوين، هاي يا عمري، شو الأخبار؟ وهسه خلصنا تصوير. تخيلوا من الساعة تقريبا 10 صاحية، 12 كنت بال location تصوير، وبعدين خلصت تصويري على 4 5. هسه خلصنا. وين رايحة؟ رايحة أشوف الأكياس إيش صار فيهم عشان brand العدسات ينزل قبل العيد وكلكم تشتروا منه على العيد. okay، فرايحة أشوف لكم إيش صار بالطباعة. يعني ظل أشياء خفيفة اللي هم طباعة الأكياس، طباعة الكراتين، فرايحة أشوف شو صار لأنه طبعت بزيادة عشان كل الأوردرات تطلع قبل العيد إن شاء الله. وبعدين أروح على الرمثة أجيب أكل لأنه ماما مو هون لساتها بعمان، وهيك عندي شغل شوي على التليفون، أشوف إعلاناتي، أشوف أموري وبس. يعني راح أخلص بأربد هون طباعة وكل إشي، أمرق على المول آخذ كوفي وأروح على الرمثة أجيب أكل وأروح آكل وأبلش شغل على التليفون. بس أنا إيش يعني حسيت إني نص استواء، يعني قربت أستوي على الكامل بس. والله من 10 صاحية تخيلوا. بس يلا يلا، فدا فدا الجمال، فدا الريلات الحلوة. بكرة في reel بسطل، بكرة في reel ما صار. وعن جد ال makeup artist، الصالون، حتى انا بس ارتاح بالتصوير، يعني بس اروح عند ناس انا مرتاحة معهم ببدع. الميك اب بيطلع زابط، التصوير بيطلع زابط، كل اشي بيطلع زابط. الناس اللي رحت عليهم اليوم وصورت معهم الصالون مريحين، فانا ارتحت بالتصوير، طلعنا اشي خرافي. فبكرة بتشوفوا، خلوكم متحمسين عشان في.